السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. معايا في قناة منوعات رودي. عايزة اقولك بس لو انتي اول مرة تشوفي القناة عندي ما تنسيش تعملي اشتراك في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد انا بنزله، ولايك حلو كده منك للفيديو. ان شاء الله هنعمل النهاردة مع بعض تنظيف تحت الحوض زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده، علشان نتحدى الكسل مع بعض. وزي ما انتوا عارفين ان العيد ما عادش عليه حاجة ان شاء الله. كل سنة وانتوا طيبين. هنا دلوقتي انا قلت اقوم انضف كده من تحت الحوض، واظبط من تحت الحوض عشان الدنيا تبقى عندي نظيفة. طبعا من تحت الحوض دي لازم تكون النظافة الاسبوعية بتاعتك، يعني لازم كل اخر اسبوع تمسكي الحاجة بتاعتك من تحت الحوض وتنضفيها وتعقميها، علشان دي اكتر مكان ممكن لا قدر الله يلملك الحشرات ويلملك صراصير والكلام دوت. فلازم باستمرار تكوني محافظة على الحتة دي علشان خاطر ما يلملكيش اي حاجة وحشة لا قدر الله. هنا كمان كان في ناس قالوا لي انتي ازاي عاملة مركبة الحاجات دي ازاي عندك في التقفيل علشان تحط فيها الفوط دي كده. فهنا دلوقتي اول حاجة بس هنبدأ نعمل فيها ايه. طبعا انا هشتل كل الحاجة اللي في قلب التقفيلة من جوه دي كلها، واغسلها وانضفها واعقم التقفيل من جوه. وعندي كمان زي ما انتوا شايفين الكرتونة دي كنت حاطة فيها اكياس، يعني لو انا محتاجة كيسة او كده للباسكت، فكنت الاكياس النظيفة بعينها كده زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. بس طبعا هي دلوقتي حاليا مكركبة، وانا الصراحة مش حابة المنظر ده او مش حابة الكركبة اللي في التقفيلة دي، ما بحبش الكلام دوت. فانا هشتري الكرتونة دي هشيلها خالص، هرميها لاني مانيش حباها كده خالص، وهوريكم انا هعمل ايه. بس كل اللي انا هبدأ ان انا اعمله دلوقتي الاول هشيل كل الحاجات اللي في التقفيلة دي زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت. وهنا كده حبايبي الاطباق اللي انا اللي كان فيها المنظفات بتاعتي والحاجة بتاعتي شلت كل المنظفات منها بالشكل دوت وغسلتها كويس زي ما انتوا شايفين. ولما جيت غسلتها حطيت في المية بتاعتها شوية صابون وشوية ديتول وحبة كلور. لازم اساسي الديتول والكلور علشان يقتل اي ميكروب لو في اي ميكروب، لان زي ما انا ما قلت لكم ان الحتة بتاعت تحت الحوض دي دايما لازم تكون فيها النظافة مستمرة. فانا زي ما انتوا شايفين غسلتها كويس جدا اهو، وحطيتهم على الفوطة يتصفوا عبال ما اخلص بقية التقفيلة بتاعتي. وهنا كده حبايبي زي ما انتوا شايفين خلاص شلت كل حاجة اللي جوه في قلب التقفيلة. هبتدي بقى دلوقتي امسح التقفيلة بتاعتي، بس طبعا لسه ما شلتش الحاجات دي، هبتدي ان انا اشتغلها برضو علشان خاطر التقفيلة بتاعتي كلها تبقى على نظافة. وهنا كمان انا اشتلت دول زي ما انا وريتكم غسلتهم. هبتدي بقى ان انا اغسل التقفيلة بتاعتي كويس جدا. هغسلها ازاي؟ او هحط في المية بتاعتها ايه، هحط في المية بتاعتها كلور، وهحط في المية ديتول، واحط في الميه صابون سايل، وابتدي ان انا اغسل التقفيله بتاعتي كويس جدا. هنا كده حبايبي خلاص اديني نضفت التقفيل كويس من جوه اهو زي ما انتوا شايفين بالشكل ده، ومسحتها ولمعتها كويس جدا جدا علشان تبقى نظيفه معايا. وهنا برضو الضرفتين زي ما انتوا شايفين كده غسلتهم برضو اهو. بعد كده مسحتهم بفوطه مبلوله ونشفتهم عشان يبقوا زي الفل معايا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين اهو. وهنا كمان عايزه اوريكم بس عشان ما تفكروش ان دي حته مش نظيفه فانا ما عملتهاش، لا دي حاجه كده عندي في الالمونتان ذات نفسه فيها حته مقشره كده من هنا اهي، عشان ما تفكروش بس ان هي مش نظيفه اهي بالشكل ده. انا بقى دلوقتي هبتدي ان انا ارش الرش بتاعي اللي هو بتاع النمل والحشرات والحاجات دي قبل ما افرش حاجاتي، علشان خاطر الدنيا تبقى نظيفه معايا، وعلشان ما يبقاش في عندي اي حاجه ولا صراصير ولا نمل ولا اي حاجه خالص. الرش اللي انا هبتدي ان انا برشه ده زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. الرش ده انا كنت جايباه من عند بتاع المون، معرفش هو ده في دمياط يعني. واحد بتاع مون رحت له كده بيديكي ازازه دواء بتاعه الصراصير وبتاعه النمل، وانتي بتحطيها في لتر من الميه، وبعدين حطيتها زي ما انتوا شايفين كده بالشكل ده في الازازه اللي هي بتاعه الملمع الازاز. وكل ما بعوز اغسل التقفيله بتاعتي اقوم جايه عامله كده ورشه من فوق ومن عند الحوض برضو من عند الحله. انا مش عارفه هي ماهاش باينه بس عشان خاطر الكاميرا. طبعا كل ده انا صبنته لازم يتغسل عشان يبقى نظيف بالشكل ده كده.
ودلوقتي بقى هسيبها ان هي تتهوى شويه. انا كده خلاص رشيتها كويس جدا. هنا بقى دلوقتي هسيبها ان هي تتهوى تماما من الريحه دي. وكمان لو حسيت ان فيها اي حاجه مبلوله لازما انشف لو في اي حاجه مبلوله، علشان خاطر ما يطلعش معاكي، ما يجيلكيش بعد كده اي لا قدر الله صراصير او اي حشرات. هنا كده خلاص انا سبتها نشفت واتهوت. وكمان جبت المشمع حطيته بقى عليها تاني. طبعا المشمع ده اتغسل برضو ونشف تماما جدا، وبعدين فرشته كده زي ما انتم شايفين. هبتدي بقى دلوقتي اخد الحاجه بتاعتي افرشها وابدا ارصها بقى واحده واحده بنظام. هنا كده حبايبي خلصت خلاص، حطيت الاطباق بتاعتي زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده، بعد طبعا ما نشفتها جدا من الميه، وبعدين رصيت عليها المنظفات بتاعتي بالشكل دوت علشان تبقى منظمه. هنا كمان حطيت، كانت عندي الصفايه دي كنت بصف عليها الاطباق بتاعتي والكوبايات وكده، فما كنتش حباها. قمت جايه وكنت عينها صراحه تحت السرير، قمت جايه جايباها واستغلتها، وقمت حاطه فيها زي ما انتم شايفين كده الطبق بتاع الصابون والمعطر. وكمان حطيت فيها الاكياس زي ما انتم شايفين. في الاول الفيديو كان فيه كنت حاطه الكرتونه اللي كانت فيها الاكياس، وصراحه ما كانتش عجباني الطريقه دي خالص يعني. ما كنتش حباها. فقمت جايبه الصفايه زي ما انتم شايفين كده، قمت حاطه فيها الاكياس، وبرده رميت اكياس يعني سبت على قد احتياجي بس دوت بتاع 4 شنط او 5 شنط. دول اللي سبتهم والباقي رميتهم. هنا كمان حطيت اللي هو اللهلوبه بتاع المسح وانا بمسح السيراميك وكده. وكمان العلبه الحمراء اللي جنبها دي كانت بتاعه ايس كريم. بس انا حاطه فيها دلوقتي اللي هو ملح الليمون. ده برضو بحتاجه بغسل بيه حاجات في المطبخ وكده، فحطاه في العلبه كده زي ما انتم شايفين. هنا كمان التقفيله حطيت عليها الفرشة اللي انا بنضف بيها الحوض والبوتاجاز. وهنا المساحة دي برضو بحتاجها للرخامة بتاعة المطبخ. بس ساعات بمسح بيها المية. هنا كمان الصفاية دي زي ما انتم شايفين كده غسلتها وعلقتها تاني. الصفاية دي بصفي بيها حاجات في الحوض، يعني لما اكون مثلا عندي حاجة هتتصفى عشان الحوض ما يتسدش معايا فبصفيها. دي مخصصاها بس للحوض، مش بصفي فيها اي اكل خالص، دي بتاعة الحوض بس. وطبعا اللي جنبها دي بتاعة الفلتر المية. هنا كمان بقى بتاعة الفوط، السبت بتاع الفوط زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. حطيت فيه، غسلته برضو وصفيته وغسلته ونشفته كويس جدا من المية. وبعدين رصيت فيه بقى ايه فوط جديدة وفوط نظيفة علشان خاطر كله يبقى نظيف معايا بالشكل ده. هنا بقى دلوقتي طريقة ان انا احط الطبق ده ازاي او السبت ده ازاي علشان يبقى متين معاكي. عايزه اقولك بس في الاول ان هو مكان موفر جدا للحاجة، يعني لو مفيش عندك مكان انك تحط فيه الفوط او تحط فيه اي حاجة انت حباها للمطبخ، فالحاجات اللي هي بتاعه التقفيله اللي هو باب التقفيل ده ممكن تستغليه في اي حاجه انت ممكن تعمليها. هنا انا عملت ازاي دي. طبعا احنا كلنا عارفين العلاقات دي اللي هي بتيجي وبتتعلق على الحيطه بتاعه المطبخ علشان خاطر تعلقي عليها اي حاجه بالشكل ده كده اهو. انا هوريها لك، هشتلها بس واوريها لك هي بتبقى عامله ازاي. بجيب العلاقات دي وبقوم جايه لازقاها الاول باللي هو بالمسدس الشمع، يعني بعملها الاول بالمسدس الشمع والزقها. وبعد كده كلنا اكيد عارفين الازاز اللي هي الامير. بقوم جايبه ازايز امير واقوم مفضياها عليها علشان تمسك كويس، وعلشان خاطر لاني مع الوقت لو حطيتي شمع بس من اللي هو مسدس الشمع مع الوقت هتلاقي هيقوم واقع معاكي، وبالتالي ولا كانك عملتي حاجه خالص وبتفشل مع ناس كتيره. فعشان تثبتيها وبحيث ان هي تبقى جامده، هي شوفوا هي قد ايه جامده. عشان تثبتيها وما تقعش معاكي ابدا اعملي زي ما بقولك بمسدس الشمع، وبعد كده تعمليها بالامير. وكل ما يبقى عندك امير حتى لو هي جامده حطي عليها شويه امير كل ما يبقى عندك امير علشان تمسك معاكي اكتر واكتر، وبالتالي تقدري تحطي عليها اي حاجه انت حباها. هنا بقى هحطها تاني اهو. وبكل سهوله بقى تقدري تجيبي بقى اي سبت او اي حاجه تتحط زي ما انت شايفه كده وتحطيها على طول وتحطي فيها الفوط بتاعتك. هنا بقى الناحيه التانية دي كان عندي هنا اللي هو الكيس اللي انتوا كنتوا شايفينه اللي كنت حاطه فيه السلك، وكنت حاطه فيه لفه المواعين والفرشه بتاعه البوتاجاز.
هنا انا شلته الصراحه، ما حبيتهوش برضو لان حسيته مع السلك وكده، السلك فتول كده من تحت وعمل صدى، ما حبيتهوش. فقلت ان انا اغير شويه من موضوع الكيسه اللي انا كنت حاطه فيها السلك ده، شلتها رميتها. وكان عندي الصفايه دي، الصفايه اللي هي بتاعه المعالق والشوك والكلام ده، الصراحه لقيتها صدت معايا من تحت دي، فقمت جايه ما استغلتهاش بقى بعد كده، لان طبعا ما عادش ينفع بعد ما هي صدت ان احنا نحط فيها معالق وشوك وكده. كده يعتبر باظت تقريبا بقى، زي ما تقولي نوعها ما كانش من الحلو. فحطيت فيها فويل كده زي ما انتم شايفين بالشكل ده اهو. حطيت من تحت من هنا برضو كمان فويل، علشان خاطر لما تيجي تعملي السلك بتاعك، طبعا السلك بتاعنا احنا بنقطعه مربعات صغيرة وبتحطيه، فعشان ما ينزلكيش اي حاجات بقايا سلك صغير على الارض او في التقفيل من جوه. عملتها من هنا كده زي ما انتم شايفين بالفويل، ولفتها كلها بالفويل وحطيت عليها السلك بالشكل كده. ده كان طريقتي في تنظيف التقفيله من تحت الحوض. بس كده اتمنى منك بقى انك انت تقومي كده تتشجعي ويبقى في عندك نشاط، وقومي يلا نضفي وكده، علشان لما تكوني قربت على العيد ان شاء الله تكون حاجاتك تكون سهله. فاول ما تبداي انصحك، اول ما تبداي ابداي بالمطبخ، ابداي فيه واحده واحده. بس كده حبايبي، ده تنظيفي من تحت الحوض زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. قومي اتنشطي يلا وخلصي اللي وراكي وخلي حاجاتك زي الفل. بس كده اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو، ولو انتي اول مره تشوفي القناه عندي تعملي اشتراك في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد انا بنزله. واشوفكم على خير ان شاء الله.